معلم حط لنا كيلوين تفاح كيلوين موز. من مال الله معلم، الله يوفقك، من امبارح ماليكي. تفضل. معلم ما بدي موز، بدي مصاري. بدك مصاري؟ ايه. معلم اغراضك جاهزة، حقه 220. نعم تم مدبر لحتى اخذ مني 20. معلمة ما غير 200 مش الحال؟ ما في مشكلة، بنقص لك منهم. تفضل معلم دوق. ادوق؟ لك ايه دوق. طيبين معلم؟ ايه طيبين. ايه ايدك على 50 ليرة. ما عم ضيف لك؟ معلم انا طلعان استرزق، مو طلعان اضيف العالم. اعطيه 50. ما معي غير 250، بدي اروح بالغاز. خلاص بتعبين 200، اعطيه خرفنا شو نسوي؟ وين بيته لسه بعيد؟ قربنا نوصل. يعني يلا بلاها بطالع غيرها. نعم فضيت. هوب ولو عم طلبك عميان؟ السيجارة انت. ما عندي. مشي نشتري. والغاز؟ خلاص عبيت 150. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. معلم اعطينا باكيت ابيض. يلا تكرم. بدك اياها؟ ايه حبيبي هاتها. إيه الحقني لكم. الحقوا الحقوا. امسكوا امسكوا معلم، امسكوا امسكوا معلم. لك مو هذا، هذا معي، لك هذاك الحرامي، هذا. شو وصلنا؟ ايه هي هي البناية. إيه واخيرا طلع نطلع بالاسانسير. ليش الاسانسير؟ نبرك نستنى نطلع الدرج كله كم طابق؟ شد. يلا. انا ما فيني حيل. يلا ضل كم طابق؟ انا ما عاد اتحمل، تعال نضرب اسانسير وخلاص. ما هي محجة، تعال نكمل مشي وضل طابق. ها هذا بيته لازم. إيه دق الباب. ما في داعي، لاني قال لي بس تجي افتح الباب وفوت، يعني رجله مكسورة. يلا خلينا نفوت بسرعة، انا تعبت. لك وين البيت؟ هذا سطوح؟ اه؟ لك هي ما بنايته، لك انا مخربط. لك هذيك بنايته. لسه بدي انزل واطلع لهديك، ولك بدي امسح فيك الاراضي كلها. لك تعال هون، ولك لك تعال.